السلام عليكم، مرحبا بكم في الخيمة ويب تي في مع حصة جديدة من حصص كندا من الحلم إلى الحقيقة. اليوم استدعينا عائلة من العائلات المغاربية، نسألهم واش من بلد جاونا. معنا الأخ لقمان والأخت إيناس. مرحبا بكم في الخيمة ويب تي في. يعيشك، مرحبا بك. والكتكوتة واسمها آيات ما شاء الله. الأخ لقمان، من أي بلد جيتنا؟ احنا جينا من تونس. الله يبارك، يعني في زوج توانسة. يس. ما شاء الله. الأخ لقمان، كما نقولوا هذه الحصة اسمها كندا من الحلم إلى الحقيقة. كيفاه كان الحلم تاعكم؟ يعني كيفاه احتاجتكم الفكرة تاع باش تجوا لهنا لكندا؟ وكان حلمي انا وحدي، ومن بعد وقت اللي هي تعرفت عليا والحلم اللي تي اون كور ولات صحيح عديتها بالحلم ولات تحلم معايا. ما حلمتش معايا برشا، يعني ما ليسي le travail, tout le travail à faire, et finalement وقت اللي ça y est on a pris le visa et tout, ah c'est vrai on va partir etc. donc voilà finalement بدات الحلم معناتها من ملي هو صغير، من بعد ان سيغتان مومون قرينا وصارت ظروف معناها خلتنا on change d'avis finalement et on fait ce qu'on appelle la demande d'immigration. Okay. Demande d'immigration, l'ancienne procédure, c'est le papier. L'ancienne procédure. Est-ce que juste aller à un avocat ou un bureau d'immigration ou J'ai commencé au début toute seule, mais pour garantir le maximum et jouer jusqu'au bout et avoir les meilleures chances, j'étais obligé de suivre moi-même et faire appel à un avocat. C'était un bureau d'immigration. Pour que ça soit vraiment une garantie finalement. Parce que pour éviter les risques, tu as تصب dossier, voilà. والمدام اسكو كنتي معاه في الفكره؟ شو كنتي تبحثي معاه ولا نقول في اخر لحظه كما قال هو جاب لك الفيزا قال لك هيا الايميل الباجاج ومشي نروح؟ انا قبل العرس هكا عطاني فكره عن الحلم تاعو اللي هو يحب يمشي كندا اكسترا، مي انا ما ركزتش برشا خليتي كل ثقلك عالي. صحيت. دونك ديما حتى يجي نهار، حتى اللي يجي، حتى اللي ناخذوا الفيزا، فوقتها انا نفهم ديجا برشا دي بروسيدور، برشا حاجات اللي انا ما دخلتش فيهم جمله معناها. مي لو جور اللي جاتنا سي اس كيو من بعدها حطيتي فوق امر الواقع، بديت نحس على الحكايه بدات تقرب، بدات تتابع نفهم شويه. هي نجم نقولوا غلطه معناها، لازم احنا on va partager cette on va dire situation, on va donner maintenant des conseils. هي وقتها n'a pas suivi beaucoup, mais il fallut هذه في النصائح voilà تدخل في الاسئله. donc avec qu'elle va expliquer. Le jour اللي جاتنا الفيزا معناها سي بون، قلت توا on doit partir. وقتها بديت نحب نعرف كندا، نحب نعرف خلاص راكي في امر الواقع، لازم تعرفي البلاد اللي راكي رايحه عليها، نعرف البلاد اللي انا مشيت لها اكسترا. دونك اما من الاول جوست نتبع. شحال خذت لكم لا بروسيدور من الوقت؟ تقريبا 5 سنين معناها. وديما il faut compter avant معناها de lancer la procédure, il y avait un minimum d'un an. وقتها حكيت باش تصب انت procédure, il faut attendre معناتها lorsqu'il y aura une demande, il y avait un petit blocage par rapport aux langues etc. On attendait presque ما حضرنا دوسيي، même les tests de langue، ما تعمل كيما نقولوا les traductions, la recherche. C'était vraiment c'était un travail à faire. C'est un projet. قبل بروجي بعد بروجي، الفيزا 5 سنوات وشويه تقريبا. اوكي. خلاص راهي جاتكم الفيزا. واش كان يعني الشعور تاعكم كي جاتكم الفيزا؟ خلاص حطيتوا في امر الواقع، وكما نقولوا دوما سي لو فول، غدوه لو فول. واش كان الاحساس تاعكم مع العائله مع العمل؟ انا personnellement tellement ça a pris beaucoup de temps, c'est devenu quelque chose, voilà, c'est comme une étape dans la vie معناها. vas-y تاك كنت محضر روحك نفسيا بالطبيعه. انا يعني كيفاش نقولها، كنت نخدم مع شركات كنديه قبل ما نوصل لتونس معناها 5 سنين. كانت عندك ديجا خبره فوالا. وكنت نتبع معناتها في لي جروب وفي الشين يوتيوب نتاعك، يعني ساعات انا
نروح من الخدمه مأخر نقوم ماضي ساعه ما خاطر نتاع الليل نحط فيديو انت تبدا تحكي والناس تقوم شكون قاعد يحكي في التليفون بعد ما نحط لي زيكوتور باش ما نقلقهاش وانت السلام عليكم السلام عليكم درجه الحراره درجه شنو اكسيتيرا الناس تقول يا اخي شكون هذا كل ليله تجي تحط لي انا كنت ديما نتبع بلوز او موان يعني نفسيا كنت اكثر من حاضر يعني حتى كي جيت هنا ça n'a pas pris beaucoup de temps خاطر tout était presque prêt معناها il y avait tout un plan جو بونس المدام ما كانش عندها نفس لا مش كيف احكي لنا المدام تجربتك يعني خلاص راح تفرقي سيرتو نقولوا لي فام مرتبطين بزاف مع الامهات تاعهم الوالدين تاعهم مع خواتهم انا باغ كونتر قعدت بيتا في روحي خاطر قبل الفيزا j'avais le sentiment il y aura un jour que je vais quitter عائلتي وسورتو انا معناها عائلتي كبيره سواء عائلة راجلي سواء عائلتي ديما ملمومين معناها انا ديما كنلمى وديما نو سون بيان انتوري بار دي دو فامي دونك كان عندي هكا احساس نتاع خوف من بعد ما جات الفيزا اي جو سي با الكوراج اللي جاني ونحس في روحي نو سي ديريكسيون اوبجيكتيف ديريكسيون كندا معناها بالعكس j'étais courageuse ou j'avais des sentiments mais j'essaye même d'encourager l'entourage ou la famille اللي وحتى نجيو سي با غراف صحيح au contraire معناها حكيتي شويه والاهل تاعك بكاو عليكي كنتي جايه اي سي سور سي سور هذا بون لايروبور هذاك الشيء اصعب مرحله هي الديبار يعني لايروبور الديبار مي il y avait quelque chose qui me dit vas-y معناها شجعتك يعني باش voilà il y a une autre vie donc vas-y انا وصيتهم ما يجي حد ياخذ الكل جيب انا خليتهم في الدار انا قلت لهم ما تجوش معايا ديما وهي معناتها بلوز او موا ça nous encourage pas وقت نشوفوا cette image معناها c'est pour cette raison j'essaie d'éviter le maximum tu vois l'image, tu as toute ta famille dans l'aéroport, tout le monde en train de pleurer, etc. Ça va te donner vraiment des ondes négatives finalement. المهم جيتوا في لينا فول تونسير تونس مونريال ديريكت. هذاك كان ديجا خرج لي فول ديريكت. بون خديتو 9 سوايع ولا 8 سوايع تاع الفول. 9 سوايع. 9 سوايع. كي وصلتوا المطار تاع مونريال اسكو كاين ناس تقبلوكم كاينين فامي كاين دي زامي كاين احنا نشكر ساعة الطاقم تاع تونسير ils étaient professionnels و il y avait des exceptions يعني كانوا قلنا احنا عندنا مشكلة الباجاج نحكيو عليها يعني احنا كان عندنا un petit peu plus معناها malgré qu'on a essayé de faire le maximum pour optimiser que les valises soient dans les normes mais il y a des choses qu'on peut pas prévenir يعني الميزان مو صحيح à 100% eux utilisent des balances numériques يعني هم عندهم précision أكثر. Ils ont fait comme si, on va dire, c'était correct, il ne nous a pas dérangé. Bagage à main, il y avait pas mal de bagages pour la fille. Alors, le chef d'escale, il nous a arrêtés, il nous a dit non, ça passe pas comme ça. On avait des ordinateurs, des sacs, etc. Mais quand c'est notre premier voyage et c'est pas quelque chose qu'on va faire tous les jours. On a besoin de toutes ces affaires-là. Il a fait un geste, il avait le pouvoir, mais je me crois que non, on applique 100% les règles. Mais حبيت نشكرهم mais surtout هو اللي معناتها كيما نقولوا خلانا نتعداو خاطر سيتي ظاهرة سيتي une exception finalement. Alors ça a été معناها الفول قلقتنا شوية كي العادة هكا بكيو الصغار ما تعرف. باسكو يتقلقوا هما مع لا بريسيون. يتقلقوا 9 سوايع تطويل عليهم كمان. نو ميم لا بريسيون تاع. ومن بعد وصلنا لهنا مونريال خدينا تاكسي. اوكي. On a pris un taxi, ça nous a coûté dans les alentours de $40 jusqu'à l'adresse. On avait un ami qui nous a accueillis. Esmo Najib, il nous a tout arrangé, il nous a même laissé son appart et il s'est bien débrouillé avec. Le loyer, il était notre garant ici. Où il nous a accueillis l'entrée, on a presque une semaine jusqu'à qu'on a préparé notre appart. ورجلنا أمورنا on a déménagé dans notre appartement. Toujours في مونريال. Toujours Montréal, petite patrie. كيفاش عندكم دركا في مونريال 3 mois. 3 mois الله يبارك. 2 semaines à peu près. في 3 mois هذو اسكو درتوا لي زيتيد ولا حوسوا على خدمة ولا اسكو واش درتوا Personnellement, alors on a passé les 2 premières semaines, on a tout arrangé, les demandes, les cartes, etc. Il y en a vraiment pas mal de choses à préparer.
On peut même partager ça sur un diaporama ou bien un plan, un fichier Excel. Moi, j'ai préparé un fichier Excel dans lequel il y a toutes les feuilles avant le départ, dans le vol, juste après l'arrivée, premier, deuxième, troisième mois, Inch'Allah. Ou avec plaisir, je vais partager ce travail que j'ai préparé pour moi ou bien pour mes amis. Je l'ai partagé avec mes amis qui sont proches, mais Inch'Allah, les abonnés du groupe نتاعك ou les abonnés نتاع الخيمة ناتيوهم معناتها كما تقولوا انتم ديما gratuitement 100% gratuit parce que ça sera un partage sur le groupe etc. دونك خدمت شويه كما نقولوا جربت الخدم نتاع ترافو جينيرال وجربت كما نقولوا خدمت مع اون كومباني نتاع تليفوني ومعناتها بديت بشويه بشويه نجرب اما مش هذا اللي نفركس عليه. خذيت شويه اكسبيريونس كيبيكوز فوالا بيان سور. بون انا كما نقولوا جو مسوي انسكري افيك ان اورغانيزم يعاونوك مثلا على ريشيرش دومبلوا. عملنا كما نقولوا لي فورماسيون دانتيغراسيون اوبجيكتيف انتيغراسيون دي فورماسيون اوفير بار ليتا. لازم اي مهاجر يجوز عليهم. Voilà, donc les organismes هذوما ils sont payés par l'État mais ils nous fournissent le service gratuitement. Il y a pas mal d'écoles qui font ce genre de formation, c'est bénéfique. Malgré que maintenant j'ai collecté toutes les informations à l'avance, mais quand même tu auras généralement un Québécois qui va faire. تحتك مع الناس وتتلاقى مع ناس اخرين. Très bien. تلقى un Québécois qui parle québécois, ça va t'aider pour s'intégrer, pour que tu puisses avoir plus d'informations. Il y a les détails, le CV, comment préparer une entrevue, etc. Et ça nous a vraiment aidé, beaucoup aidé. والمدام واش دارت؟ انا عملت لي فورماسيون تاع اوبجيكتيف انتيغراسيون. بعد حضرت atelier de la recherche d'emploi مع l'organisme La Maisonnée. On était référé par ECF. Monsieur le CIF بعثنا الميزوني طلعت بحذا الدار مش بعيد. Voilà. Monsieur le CIF nous a référé vers La Maisonnée. Et c'est vrai, Martine Boulenine, j'ai senti parfois un peu de peur. تحس لي المارشي دو ترافاي نتاعهم اللي فريمون ديفيرون معناها مالغري الباجاج اللي انت جايبيه ولي ديبلوم اللي عندك مي سي با سا ما عرفتش كيفاه تكازيه برك ما فوالا. دونك باغ كونطخ جي في اون lorsque j'ai assisté à l'atelier et j'ai commencé à réaliser هكا برشا حاجات y compris la recherche d'emploi. Même un peu de la culture québécoise, le CV, voilà, le CV qui fait, etc. Donc نحب نشكر برشا les formateurs et les intervenants de La Maisonnée اللي بالحق عاونوني برشا باش بديت نفهم انا سي كوا ميز اوبجيكتيف شنو نجم نعمل باش نلقى خدمه اسكو باش نمشي نقرا ومن بعد نرجع نخدم فوالا. Bon, عملت les formations هذوما et j'ai pu aussi décrocher un travail après 3 mois. J'ai travaillé, je travaille déjà aujourd'hui avec l'organisme La Maisonnée. J'ai trouvé un poste, donc j'ai postulé et j'ai fait une entrevue avec Madame Joanne et voilà donc. Pour le moment, c'est pas le poste que je cherche, mais ça sera ma première expérience ici. باش تعمري لو سي في تاعك باش يولي ان سي في avec expérience québécoise كما هذا سيتنا. Voilà, on a besoin de l'expérience québécoise ou on a besoin aussi de faire les études ici. ما دركا راكي كما نقولوا درتي هذا العمل جوست باش تدي l'expérience québécoise من بعد تبقى سيبلي لا فورماسيون سي سا. Non, en parallèle, je vais faire la formation. Ah, en parallèle. Oui, j'ai fait déjà l'admission à l'HEC Montréal. Ma spécialité gestion aux ressources humaines. Okay. Certificat. Ça sera un certificat de 10 cours. وإن شاء الله ربي يوفقنا وكها. إن شاء الله. alors ما أنت واش راح دير كون فورماسيون؟ والله مازلت شو نبقى ديكوريا. شوي بشوي يعني قاعد معناتها لهنا تنجم عندك ولا عندك لا possibilité de refaire ta vie du zéro comme si انت ريت الباجاج اللي عملته كله يقعد عليك على جنب و tu peux anticiper aller sur un domaine même que tu n'as jamais cru que tu pourras le faire. خاطر كي عملت un nouveau départ, c'est départ de zéro. Tu peux refaire les études. Il y a le soutien de l'État.
bon, rien n'est facile, mais il faut travailler dessus. Si tu veux faire des études, il y a pas mal de procédures à suivre, que ce soit مثلا il y aura ce qu'on appelle l'aide sociale de l'État ويخليك la possibilité باش تقرا ولا فما ما تحبش aide sociale معناتها خاطر ليميتي وما يخليكش لو دروا باش تخدم فما لا فورماسيون اللي فيها دي بري بورس سو كي في معناتها نجم تقرا الدوله تعاونك من شيرة تعطيك شويه فلوس كيما نقولوا باش بور لوتونومي كانك اون فامي وكانك واحد باش تعيش وفما دي بري تنجم تاخذهم بعد تخلصهم فما حاجات لوجيك مش اللي نقولوا احنا دي بري غاليين برشا ولا سي كونفونابل معناها تنجم تقرا بهم والا تنجم تقرا وتخدم طون بارسيال تاخذ معناتها مي سالير كي با مال كيما نقولوا كانكم كوبل تخدموا دو معناتها طون بارسيال مع دي الوكاسيون دي زونفون اكسترا معناتها اون بو سارانجي فماش امبوسيبل هنا اون تونيزي تقعد ما تخدمش tu auras pas d'argent. Algérie, je pense que c'est pareil. Maghreb, généralement, les pays sous-développés, حابين ولا كرهنا معناتها ماهوش ذنبهم معناتها مي هذاك هو النظام خاطر ما فماش معناتها قوه اقتصاديه تخلي العباد كيما نقولوا ما فماش زاد تعاون من الشعب باش يخلصوا لي زامبو نتاعهم ويخلصوا لهنا الناس الكل تخلص يقول لك ايه نخلص ايه تخلص مي tu auras toujours une contrepartie تخلص برشا مي لا كاليتي meilleure à chaque fois il y a rien pour rien tu payes كاين مقابل دائما كاين مقابل في مقابل ما فماش تلقاش لان لوجيكمون يا با الفقر ما فماش علاش خاطر المفروض الدولة تقوم بالناس الكل اللي تلقاه هو في الشارع ولا ما لقاش لوجمون سي سون شوا لوي الدولة lui a proposé mais il y a des règles et des normes à respecter. Je te propose maintenant un logement mais tu dois respecter les horaires, tu dois respecter les règles. هو il refuse. Donc تقول له قاعد في الشارع لا روح تجي نهار تعاود ترجع مي هما يعطيوه معناتها يعطيوهم كلش يعطيوهم الفلوس يعطيوهم اللوجمون يعطيوم الماكله توت اي بوسيبل توت معناتها متوفر من عند الدولة هي حكيت سي ان شوا يعني انت تحب تتبع نظام وتاخذ معناتها ريكومبونس باش تكون معناتها امور ضامن العيش الكريم والا ما تحبش دونك ديبروي توا شوف امورك. السؤال الاخر عندك بنت ما شاء الله اسكو راهي معكم في الدار ولا تروحي تغاسوري في لاكاردوري ولا؟ الوغ او ديبي قعدت معنا اون بون بيريود في الدار فما لهنا كيما نقولوا صعوبه باش تلقى غاردوري سكون ابل ايسي سوبفونسيوني مش معناها سوبونسيوني معناها تخلص $8 بار جو السي بي هو نظام شو اسمه هو سي بي لا الابريفياسيون تاع شنو سونتر بتيت انفانس هو ايتاتيك فينالمون فهمت ويحكيوا لي معناتها من احلى كيما نقولوا احسن كيما نقولوا لي زيتابليسمون هذوما المؤسسات اللي تلعب الصغار بقينا المشكله في حكايه الانسكريبسيون سورتو في البلايص اللي فيها كذا في انا عارف على الدار انا مشيت باش نقيد ايات قالوا لي يا اون ليست داتونت يا دي جون دو 2013 كي نون با يو دو بلاص قلت لها معناتها انا بنتي تكبر وما نلقاش بلاصه فينالمون donc c'est un petit peu impossible finalement les CPE donc on passe à autre chose des garderies subventionnées il y a $8 par jour $8 مش باش يخلصوا $8 الجاردوري باش يخلص اكثر مي تخلص كان ا بوبري $8 والبقيه تخلصوا الدوله فما بروسيدور اسويفر معناها انا واش كنت تحكي يعني الدوله دائما تدعم ديما حتى لو انت ما لقيتش مثلا ولا تحب واحدة عجبتك مي غاليه ب $35 يسمى مثلا ايتو في جاردوري كما نقولوا تخلص $35 بار جو بنتي انا $35 مي بعد $35 هاي زعفت رانا نحكوا عليها زعفت سؤال juste on va mais quand même فما le programme تاع le versement anticipé donc tu peux le faire donc إذا كان في un garderie privée donc du coup toi الدولة تدفع لك justement chaque 15 mois et toi tu payes seulement la différence et ça revient même à de toute façon Canada مسهله كلش غير voilà surtout famille et enfants vraiment كاين بزاف الناس يسقسوا على اولادهم واولادنا نخافوا على اولادنا نقول لهم انا خافوا على رواحكم انتم اللي تلقاو خدمه نلقاو فورماسيون الاولاد ماشي مشكله كاع الاولاد ماشي مشكله فما حاجه اخرى جوست قبل ما باس يعني تو مثلا احنا اون با بو فير لو فورمولير نتاع 2018 اللي هو قعدوا 2 موا يعني حتى لو ابعد من هكا tu seras obligé de payer, tu vas pas être payé la fin du mois, ni celui-là, ni celui d'après, mais lorsque tu vas faire ta déclaration d'impôt, il va y avoir un retour. معناتها في كل الحالات تلقاو لك حل معناها كيفاش انت تسترجع فلوسك خاطر الصغار لهنا عندهم اهميه كبيره بالنسبه لكندا يقول لك معناتها انا نوفر لك كل الظروف باش انت كيما نقولوا تعطيه معناتها تقريه وتحطه معناتها في الكلوب اكسترا يعني حتى يقولوا احنا باش تخلص احنا تو باش نخلصوا فلوس اي مي على ليميت
كيما نقولوا on va pas utiliser notre budget à nous, c'est son argent à elle, c'est l'État qui donne l'argent. On va le payer juste pour le moment. ومن بعد باش يعاودوا يرجعوا لنا en plus. معناها finalement t'as aucune excuse باش ما تحطش ولدك معناها dans une bonne garderie ولا dans un bon établissement باش يتعلم وباش يكون كيما نقولوا bien entouré. جوستومون لحقنا السؤال المهم جدا، واش هي النصيحه اللي تقدموها للمهاجرين اوطون كوبل كعائله اللي راهم جايين بالعائله تاعهم بولادهم، واش تعطوهم نصيحه؟ ونبداو بلقمان وبعد ندوزو. انا نصيحتي نقول لهم يسبريبار بيان افون دو فيني، انت يتابعوا لي جروب اللي يحكيوا على الهجره والا لي نوفو اريفون كندا، يشوفوا لي فيديو اللي انت عملتهم. وانا ديجا فما بروجي ان شاء الله نحب نعمله كما نقولوا على الضوء اللي انت عملته ان شاء الله. وشفتك مره انت حكيت في الموضوع صافي يباري انت نعذروك خاطر ما عندكش الوقت الكل، حبيت تعاود انت لي فيديو كل دون اوت مانيير، تعمل ان ابديت ميزاجور وتعمل كما نقولوا طريقه اخرى، مي يباري على غالب معناها ما تنجمش تعمل كل شيء. انا جو في لونسي كما نقولوا اون شين يوتيوب ان شاء الله، ونحاول كما نقولوا نحاول خاطر سي فريمون با فاسيل، نحاول كما نقولوا دو refaire même en fait c'est que je vais prendre les sujets خاطر انت t'as tout fait, t'as tout parlé de tout finalement. Je vais essayer de prendre les vidéos. احنا معليش كما قال لقمان معليش يكونوا عندنا بليزيور تيموانياج. فوالا لقمان نشوفوا لاشين تاع لقمان، نشوفوا لاشين تاع فاروق، نشوفوا لاشين تاع فلان، نشوفوا ماذا بينا يكونوا بليزيور شين يوتيوب les mêmes choses معناها les mêmes sujets dans lesquels tu as parlé. لا دي فوا علاش قلت لك هكا، دي فوا الناس شغل ما نثقش فيه. نو علاش لا نقول لك بازون انا ما نثقش فيه لقمان، انا نشوف فاروق ولا انا فاروق انا ما عجبنيش الاخر تاعو نشوف كل واحد كل واحد كيف جوست. انا نحكي على روحي انا بيرسونيلمون مع فاروق، يعني انا اول ما جيت له اول حاجه قلت له بارك الله فيك خاطر فينالمون سي لوي كي نوزا il était notre fenêtre pour Montréal, Québec, Canada. خاطر كي ما جاش هو comme une fenêtre à chaque fois je le mets dans le téléphone ou l'ordinateur, c'est comme si je suis en train de regarder dans la fenêtre. À chaque fois il se balade en voiture dans les grands marchés, dans la rue, dans son lieu de travail. Il nous a vraiment intégrés dans Montréal avant qu'on puisse venir finalement. يعني هذيك il nous a bien aidé. ما فما عباد مش عارف يدخلوا معك في دي كونفلي هذا كله زايد. L'objectif principal c'est quoi؟ ناخذوا la bonne partie de toutes ces histoires là. البارتي الخايبه on s'en fout يعني on n'a pas beaucoup de temps à perdre. Il faut mieux كما نقولوا ناخذوا الزبده من لي بونز انفورماسيون ونحاولوا باش يسهلوا علينا الانتجراسيون هنا فينالمون. دونك نصيحتي هي يتابعوا لي فيديو نتاعك، يتابعوا كما نقولوا الجروب نتاع فيسبوك اللي مش عارف توصل قريب 300,000 150,000 بون فوالا. دونك نو فريمون كونسيديرابل ويشوفوا يبارتاج يبوز دي كيسيون بيرتينونت سورتو. Il ne pose pas des questions genre avant de faire des recherches, il pose comme ça une question vague. C'est pas facile. Les gens ils n'ont pas assez de temps pour répondre ou bien faire le conseiller en immigration. Bien sûr. Moi personnellement parfois j'ai le temps je réponds mais الحق معناتها ساعات تتعب تقول يا اخي انا معناتها كيما نقولوا مازلت كي جاوبت انا وكتبت وتابيت وخذيت من وقتي كذا يجي واحد يعاود يسالك نفس السؤال ميم با قرا لي كومونتير اقرا شويه انت يعني حتى لو تمشي تعمل مع بيرو نتاع هجره كما انا عملت. انا كان ما جيت معناتها نتبع معاهم اون باراليل جامي جو ريسيري مون بروجي خاطر ما عملوا دي فوت اي دي زيرور على غالب معناتها مانيش نسميهم هما شكون مي ils étaient professionnels dans un côté mais de l'autre côté malheureusement ils ont fait des erreurs اللي كانت تنجم تضحي لي بالدوسي الهجره نتاعي. لا انا وقفت على روحي كلمت المسؤولين نتاعهم وجبت الدوسي نتاعو باش نجم تصبيت الدوسي نتاعو باش تقبل الدوموند اكسيتيرا. سينو راني خسرت انا من عوامل تالي راني خسرت البرنامج نتاعي. لازمك تتبع لازمك تعرف تعطيه tu lui confies باش تاخذ منه هو لو ماكسيموم دو سون اكسبيريونس مي لازمك انت تتبع من تاع باش تعرف. هو مجهود ماشي كلشي يجيب ساهل، لازم دير مجهود لازم تبحث لازم تشوف. دونك نصيحه bref préparez-vous avant de venir. Vous avez tous les supports possibles, les vidéos, les forums, les pages et les groupes Facebook. Toutes les informations sont bien. Il n'y a pas vraiment 99% باش ما نقولش 100% موجود غادي. Il faut bien suivre et prendre le temps. Et ce qui est plus important, c'est l'anglais. Et les mots, je crois, l'anglais, il se prépare bien. L'anglais, voilà, c'est que tu vas aller travailler, il faut que tu parles anglais, simplement. Mais tu as تحكي بالفرنسي مش كيما. mais الحظوظ يكونوا اكثر كي تكون بيلانغ. فما 40% باش ما نقولش اكثر 40% من اي خدمه باش تمشي يكون عندك الانجلي فيها متوفر. مي الخدمه اللي هما فيهم l'informatique sur 70%. 70%. L'anglais c'est vraiment le pilier de travail l'année.
فوالا. مدام تي التيمونياج تاعك والنصائح تاعك مهمين بزاف بزاف بزاف، باسكو كاين سمح لي نقاطعك، كاين دي كوبل يجوا هنايا من بعد يصرى لهم ان كونفلي، تقول له هاك جبتني وخلي انا سمحت في ماما وما نقدرش نشوف اختي تزوجت ومانيش عارف وخليت كذا خليت كذا، انت واش تنصحيهم؟ انا بور موا سي نحب نقول بور تو لي فامي اللي باش يجيو راهو معناها تو لي مويان موجودين باش تنجموا تعيشوا معناها الحمد لله لاباس مستورين. صغاركم تتهنيوا عليهم، معناها ما فماش علاش باش تخافوا سورتو على الصغار. لي كونفلي يلزمك انت تجي وانت في مخك عندك الفو اتر ان فيت بوزيتيف، ما تخممش علي جيت هنيا والدنيا باش تبرد ولا نو. بالعكس نحن عندنا 3 موا اون بيان بروفيتي، خرجنا زرنا برشا بلايص، معناها وانا بالحق بيان بروفيتي. في 3 شهور زاده توا عندنا برشا صحابنا هوني في كندا، معناها سوا دي مغربان سوا دي كيبيكوا من بليزيور ناسيوناليتي. يعني تنصحي الناس باش يعني يتفتحوا على الجاليات الاخرين. صحيح الفو اتر زاده اوفير، معناها تاخذ من عند العباد الكل تو بارتاج. ما نشوفش حاجه معني انا تخوف. مادام بين قوسين مازال ما جوزتيش ليفير تاع موان 30 موان 40، اسكو راكي مستعده على انا شوي العباد الكل تحكي عليه بارد اكسترا، مي اذا كان نشوف مع عباد عمرهم في 90 سنه و ils peuvent encore vivre معناها à moins 30 ou bien des petits معناها je vois كاين ناس بقاكم ديجا فاهمه. voilà c'est une question d'adaptation معناها من بعد انت tu seras adapté et en plus بالعكس l'hiver انا j'attends des activités maintenant pour l'hiver. l'hiver ما يلزمش واحد يسكر على روحه الدار. il y a plein d'activités et juste aussi un petit conseil اللي يجي لهنا ماذا بينا كان يقرب اكثر من لي زورغانيزم، خاطر برشا دي زورغانيزم يعطيو دي سيرفيس غراتويتمون، دي سيرفيس في الكونساي، ينصحوك يعلموك يوريوك كيفاش تقد اوراقك، كيفاش بليزيور سيرفيس حتى في لي لوجمون، حتى في لي لوجمون. في معناها في انا كي خدمت بالحق مع لا ميزوني كوم اورغانيزم ماتي كوتي بينيفول لقيتي خدمه اترافير بينيفولات تاعك. فوالا مي فما زاده معناها دي سيرفيس اللي هما ديستيني بور لي ايميغران، بليزيور سيرفيس في الريشيرش دومبلوا، في اللوجمون، في حتى في الايد اليمونتير معناها برشا فريمون. انا بون خدمت مع الميزوني يعطيهم الصحه زاده عاونوني برشا، عاونوني كوتي باش نعرف اكثر البوبولاسيون هنايا اكسترا، مي فما حد شيء يخوف. bienvenue. ملاحظه بارابور لي اورغانيزم هذوما تو بريسك معناها نقولوا ساعات ياخذوا كيلكو فري في كيلكو اكسترا جونغ مثلا فما كي يعطيوك اوراق ولا دي دونفلوب باش يعملوا بوكو دامبريسيون كي 5 دولار 10 دولار دي سامبوليك فهمت. مي جينيرالمون tous les services sont gratuits خاطر eux ils fournissent gratuitement les services pour les nouveaux arrivants, mais finalement c'est l'État qui paye. Il ne faut pas croire que c'est هي كاين دوره تاع الدراهم، حنا نخدموا نخلصوا لي طاكس يروحوا لي نوفوز اريفون يولوا يخدموا بعد يولوا يعني كاين دوره تاع سي بيان اورغانيزي finalement c'est que vraiment c'est comme une symphonie là, ça tourne tout le monde يعيش tout le monde يتفرجوا. درجات ماهمش بعاد على بعضهم هكا، مي كما فما درجات معناها، وانت وين تنجم تحط معناتها وين تحب تحط روحك في الدرجه السفلى، ولا تحط روحك تخدم على روحك شويه، تحط روحك في الوسطى، ولا تحب تبدا. Par rapport aussi aux études, donc je vois que c'est une nouvelle opportunité. اي واحد معناها كان قبل يقرا حاجه ماهيش عجبته ولا ان دومين il peut maintenant changer. Et en plus, soit les prêts et bourses, et même par rapport à l'horaire aussi, hein, possibilité de soit pendant les soirées, ou bien en ligne, ou pendant les week-ends. Vraiment, c'est une bonne opportunité. المهم خلال هذا 3 موا ما ندمتوش على كندا؟ pour le moment non. ما خممتوش باش ترجعوا لتونس؟ non pas du tout. احنا نقوموا يدولي حتى العام الاول اللي مالغري كون دي زونغاجمون فامي ومعناتها سولون لي بودجي سولون ماشي باش نخوفكم، باسكو كاين اللي يجوا 3 موا يقول لك بيان كندا سي بيان من بعد بداو شغل تجيهم هذاك البا. هي سي نورمال مي كيما نتوما نشوف ما شاء الله راكم دي جون بوزيتيف، بديتو بلا ريشيرش دومبلوا، بديتو بلا اخر، ما قعدتوش غير في الدار
وغير وين كاين توانسه تروحوا غير وين كاين توانسه ولا الاخر ما عزلتوش روحكم على هذه ثاني نصيحه نجوا الناس هنا ما يعزلوش روحهم يعني مشي انا جزائري نروح غير وين كاين جزائريين ولا نحوس على بون هذيك لازم باش تلقى لا كوميونيتي تاعك وكذا لا مي لازم تفتح على ولهنا اكثر خاطر فينالمون انت في تونس باش تعرف توانسه من هنا باش تعرف توانسه ومغاربه وجزائريه ومصاروه وليبيين وكل معناتها توت لي ناسيوناليتي اللي هما معناتها قراب لك تولي تخدم على كرون ايشيل مش لو بتيت ايشيل وأوسي لي بيني معناتها كيما نقول البينيفولا هوني معناتها سي بوكو بيان يديروا في سيفي هنا بينيفولا انا نعمل في البينيفولا مثلا توا مع لي سونتر نتاع ديبيرجمون نظره اخرى تخليك تدخل المجتمع وتشوف في عباد انا 90 و95 سنه مازالوا يعيشوا ويساموز انا خاطر الباك جراوند تاعي التوريزم معناتها اخترت البينيفولا في الوزير نخدم مع تكنيسيان دو لوزير دون ان سونتر تعطيني دي تاش معناتها البارح مشيت نلقى روحي وحدي عطاتني الي فازي فانس مشيت وحدي نظمت معناتها الانيماسيون تاع الابريميدي ويلبوج معناها مادام عندهم امل في الحياه 95 سنه يجيك يخرج تقول له تو بارتيسيب هذا 95 سنه كان تقول له شعار راك باغي تعيش يقول لك انا باغي نعيش 20 سنه لا انا بالنسبه لهم يخرج معاك ويجي يبارتيسيبي ويفادلك ويلعب يعيش اللحظه هذيك ورغم اليوم احنا يقول لك مال فيو هم يحطوهم في دار العجز يعني احنا نسميهم هوني ليست ميزون ديبيرجمون عايشين خير من اللي باش يعيشوا في دار خاطر عندهم بار كونتر يلحق 50 سنه يقول لك خلاص نروح الحج نغسل لهنا معناتها مانيش فرد تفكير معناتها il faut découvrir d'abord voir si ça nous arrange d'adapter ce rythme de vie on a toujours le choix on a choisi c'est pas facile ce qui est plus difficile c'est de venir ici mais retourner c'est je pense que voilà tu prends ton billet et tu retournes voilà et refais ta vie كي تلقى روحك في بلادك خير tant mieux احنا ليش نشجعوا العباد باش تهاجر احنا نحبوا نعاونوا العباد اللي قررت بتهاجر كيما تقول فيها انت ديما انت لهنا مش تشجع في العباد باش تخرج من غادي اللي يحب يقعد يعيش يا خويا اللي حابين يجون مي انا ما تمنعنيش باش نقول رايي اللي انا مثلا نفد ولا كيما نقولوا عشت معناتها تجربه خايبه اكسيتيرا نقول رايي وكل واحد يقبل معناتها انا نقبل انت تحب تقعد على روحك ونقبل انا نحب نجي لهنا ونقبل اذا شكون حب يجي ومن بعد ما عجبتوش يحب يرجع معناها تو الموند libre معناها de choisir où ils veulent vivre c'est ça l'objectif معناها احنا جينا لكندا باش نعرفك تحب تخمم تمشي لاي بلاد في العالم y a pas de contrainte mais malheureusement وقت نبداو في بلداننا avec notre passeport tu peux pas aller n'importe où dans ce monde معناتها ديما ليميتي وديما لا انت ما تجينيش انت non tu dois passer par des procédures visa etc malheureusement c'est ça السؤال الاخير faut juste aussi penser que نحن جينا هنايا soit pour réussir et soit aussi pour réussir il n'y a pas d'autre فمش حاجه النجاح او النجاح هذه حاجه مليحه كلمه مليحه هذه non c'est ça السؤال الاخير اللي نطرحه على الضيوف تاعنا هنايا واش رايكم في الكونسيبت هذا تاع الخيمه والتيلي On a déjà participé l'autre fois à l'événement de réseautage. C'est un endroit agréable. يعطيك كما نقولوا هي سكي معناتها هكا اميزون في الحكايه كيفاش تدخل من برا معناها انا معايا صاحبي جاي في المره الاخرى نقول له هذه هكا الخيمه يقول لي نقرا فيها الخيمه نقول له هذيك راه الباب ذاك المدهون هكا راه سا ريسومبل ا ريان مي فينالمون حل الباب تفهم حل الباب واو n'a rien compris finalement بعد ça n'a aucun rapport معناتها انت تنجم تعمل ديجا عملت انت انا بدي ما فهمتهاش من الاول من بعد وقت شفت هكا ان سيغتان مومون وانت باش تدخل من الباب التيلي هكا صورت شويه وبعد سي اون سوربريز فما اون غروند بارتي كي نون با فيو سا معناها هي لازم يشوفوها باش يعرفوا سي كوا بس نعرضوا نطلبوا من الناس يجوا هنا الخيمه يديروا ريزوطاج يديروا كيما نقولوا هذا راهي غراتوي ماشي قال بيان نجيو نديروا هنا نتلاقاو انا جو كونساي معناتها tout le monde ceux qui ont des projets معناها l'immigration يدخلوا en contact تقول انت نهار من البلاد من عبادي وكذا اكسيتيرا نو سي با باغي الحاجه هنا عباد سيليكسيوني معناها ils ont un certain niveau intellectuel لاباس بيه كيما نقولوا وطوروا في رواحهم في شخصيه التعامل مع بعضهم وكيفاش معناتها يعديوا لبعضهم معناتها فما الخايب ساعه هذيك مانيش نحكي عليه متفاهمين معناتها موجود مي باقل بصفه كبيره معناها كيما نقولوا من بلداننا علاش خاطر العباد لهنا فهموا اللي هما يدواف سو ريونير معناتها نو بلو دو شوا الوغ انا ننصحهم باش يتقربوا من بعضهم سهله برشا العمليه انت حاول تقرب عجبتك معناتها لي زيكسبيريونس فازي تستحق عباد يستحقوك اون بارتاج انصوم معناها كيما نقولوا لي انفورماسيون والا دي تاش معينين والا مش عارف تو في دي ريلاسيون
سي تا با ايمي تخرج معناتها من المجموعه بكل معناتها احترام، لا تقلق المجموعه بكل هدوء، تخرج من المجموعه تخلي العباد يعملوا اللي يحبوا. معناتها فينالمون هنا في كندا كي تعمل تحوس في الشارع وتشوف العباد معناها ترى المسيح على يهودي على مسلم، كل واحد تقول معناتها تراه في يهودي متشدد، معناها هذاك تقول شو يعمل هنا؟ مي هو متشدد على روحه، ما يدور بحد وما يدور بحد. ترى المسلم المتشدد وترى المسيحي المتشدد، مي كل واحد على روحه. انت معناتها انا معناتها جي فيكو با مال ديكسبيريونس. خليتنا مره في كنيسه في السوسول، مره مسلمه متحجبه وقام تليفونها يذن، معناها كما نقولوا عندها ابليكاسيون ولا ينقز، معناها هزته، معناها تحس كلي الميلانج نتاع الثقافات والاديان معناتها بكل تسامح هزته. يعني انت مش عارف انا نقولوا سا باس با بوتيت شي نو هكا، شو مدخل هذيك للكنيسه ولا شو مدخل الاذان في وسط يعني. هنا متسامحين برشا، وتلقى المسلم يعاون المسيح، مسيح يعاون يهودي، يهودي. فما ديما زاد الكوتي نيجاتيف ما نجمش نحكيو عليه خاطر اون سون فو، احنا حاجنا كان بالحاجه الباهيه فينالمون هو موجود. كيما انت عملت دي فيديو وقلت كندا هاو فاش خايب فيها اكسترا. الاولاد زاد في الجروب عملوا دي فيديو نتاع لي شوز نيجاتيف اللي هما في كندا. اي اون اي با دون البارادي، وقت اللي نمشيو للبارادي اون فا شيرشي الوظيفه. احنا اوني كندا بور المومون. ماذا واش رايك في الكونسيبت تاعك؟ نحن حضرنا قبل هنايا معناها سيتي اون رونكونتر، سيتي بينيفيك اوسي بور موا. كوتي ريزوتاج، تعمل صحاب جدد، تاخذ زاده ديزانفورماسيون جدد نتاع عباد عندهم 9 سنين هنايا و10 سنين. ابخي تو انا عندي كان 3 موا، دونك فما برشا ديزانفورماسيون كو جون اي بوزوان. دونك حلوه برشا حتى ككونسيبت هكا تراديسيونيل. تحس روحك في المدينه العربي نتاع تونس، في المغرب كلينا كسكسي تزيري. فوالا انا اول مره ناكل كسكسي تزيري مثلا. موا سي تري بون. فوالا فرصه باش العباد تقول هكا نتقابلوا يوم بارتاج ان شاء الله. شكرا خويا القمان، بارك الله فيكم على الحضور تاعكم. لحقنا الى نهايه الحصه هذه. ماذا بكم انتم ثاني تكونوا وجهنا معنا وديروا التيمونياج تاعكم، تحكوا لنا على الخبره تاعكم والتجربه تاعكم في الهجره، يعني من الحلم الى الحقيقه كي جيتوا هنا لكندا. يعطيكم الصحه وان شاء الله تلاقاو في حصه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.